مرحبا وكيف الحال؟ قبل ما تبلش تكمل نمط حياتك الطبيعي بانك تاخذ 17-18 وجبة في اليوم او 3 وجبات و3 سناكات زي ما بيدعي البعض انه بفيدك، خلينا نبلش نتكلم عن الصيام المتقطع وكيف انه هذا الفترة هي افضل فترة ممكن تبلش فيها بالصيام المتقطع حتى تحسن النتائج وتخسر بالوزن. إذا كان وقت رمضان هو وقت زيادة الوزن وتثبيت الميزان، فبعد رمضان أنت مؤهل أنك تدخل في حالة خسارة وزن سريعة جدا بكل بساطة، لأنك متعود على الصيام المتقطع. بكل بساطة لأنه كل العادات السيئة اللي أنت بتعاملها برمضان واللي بتأذي صحتك من السهر وتناول والتهام النشويات بكميات كبيرة والحرمان من الأكل أو الشرب خلال النهار بطلت موجودة، فصيامك المتقطع بكون أفضل لخسارة وزنك. بحلقتنا اليوم رح نتحدث عن تفاصيل كثيرة جزء كبير منكم أول مرة بسمعها. حنحكي عن إيش هو الصيام المتقطع، إيش المسموحات والمحرمات في الصيام المتقطع، حنحكي عن الوقت الأفضل للصيام المتقطع، وحنحكي كيف نتدرج فيه بالتفصيل، وإذا أنت طالع من رمضان كيف تكمل بعد رمضان، وهذا الأهم. أكيد بحلقتنا اليوم في البداية اكتب لي بالتعليقات، أنت بترجع تاكل 3 وجبات و3 سناكات بعد رمضان ولا بتكمل على وجبة واحدة؟ كم عدد الوجبات اللي بتاكلها بعد ما تخلص رمضان؟ كل هذا واكثر اكتبوا لي اياه في التعليقات. خلينا نحكي بكل ما يتعلق بالصيام المتقطع بعد الفاصل وراجعين. اكيد بداية حلقتنا لليوم جيب ورقة وقلم وفنجان قهوة، خلينا نحكي بكل التفاصيل. في بداية حلقتنا لليوم رح نحكي عن ايش هو الصيام المتقطع. الصيام المتقطع هي عادة في نمط حياتك الصحي وليست نمط غذائي معين، وإنما عادة بتحكم أوقات تناولك للطعام. كثير من الناس اللي بيكونوا بيعملوا صيام متقطع بيقولوا أنا بحاول أبدأ بالصيام المتقطع، متجاهل إنه هو أساساً عم بيعمل صيام متقطع. اللي كنا نسويه في رمضان في الأيام القليلة الماضية كان هو عبارة عن أفضل أنواع الصيام المتقطع، وهو الصيام الإسلامي أو الصيام الجاف. لكن بطبيعة الحال الله يعين المريض في رمضان، وأي إنسان بده يدير باله على صحته، لأنه المجتمع متكاتف حتى يأذي السليم ويضر المريض ويزيد وزن النحيف وبيحرم اللي بيحاول ينزل وزنه من خسارة الوزن. هلأ لما أنت عمالك خلصت من رمضان أنت متعود على أصعب أنواع الصيام، فالأسهل إنك تحافظ على هذا النوع من الصيام، لكن تسهله شوي بأنك تدخل بعض المشروبات أثناء الصيام وتغير مواعيد الأطعمة بحيث أنه أنت تستمر بالصيام المتقطع، وإذا كان ثابت وزنك برمضان تخسره بعد رمضان. كثير من الناس ومن الأخصائيين للأسف لساتهم بوصفوا لمرضاهم 3 وجبات 3 سناكات، وهم عكس الصيام المتقطع. إذا كان الصيام المتقطع عنوانه الصحة، فالتهام الوجبات 3 وجبات 3 سناكات 6 ل 16 وجبة في اليوم لهدول الأشخاص هو عبارة عن مهلكة للجسم. وقبل ما تسألني ليش أنا بدي أسوي الصيام المتقطع حتى لو كنت أنت نحيف بالوزن، بكل بساطة بقول لك إنه الصيام المتقطع بيهدف بشكل أساسي لتقليل من مقاومة الأنسولين، وهذا بكل بساطة لأنك أنت ما عمالك بتاكل وعمالك بتصوم بطبيعة الحال زيك زي الإنسان اللي أول إشي خلقه رب العباد على الأرض، فبهبط قراءات السكر أثناء الصيام، تحرق دهونك أثناء الصيام، بنزل الأنسولين والسكر وبالتالي بتقل مقاومة الأنسولين. الشغلة الثانية انه انت لما بتقل كميات الاكل اللي بتاخدها او بتقل عدد الوجبات اللي بتاكلها، تحصيل حاصل حينخفض عدد السعرات اللي بتستهلكها في اليوم، بتقل الالتهابات، ومع تقليل الالتهابات بنخفض مقاومة الانسولين، ومع قلة الاكل بنزل الوزن وبتخسر الوزن اللي بيتراكم على جسمك ومخليك مش قادر تتنفس، وحتى زر بنطلونك صار من الاحلام انك تربطه. دير بالك الصيام المتقطع هو افضل حمية لتقليل الالتهابات، والصيام المتقطع هي أفضل نمط غذائي حتى ترحم الأمعاء والمعدة وتخلي هاي الجدران المهترئة من كثر الأكل الخبز والنشويات تتعالج وتنشفي مع الوقت. أما اللي بيسألني هل أنا لازم أعمل رجيم الكيتو مع الصيام المتقطع، فجوابي أكيد لا، لأنه الصيام المتقطع هو تعديل في نمط حياتك وفي الوقت اللي بتختار فيه أنك تحط وجباتك، بينما رجيم الكيتو هو رجيم صحي. أكيد إذا عندك سكري، إذا عندك تكيس مبايض، إذا عندك ارتفاع في ضغط الدم أو أي مشاكل لها علاقة بالالتهابات، فلازم بالأساس تعمل حمية الكيتو، واللي بطبيعة الحال ما حيخليك تقدر تاكل، فبالتالي بتصير تعمل صيام متقطع. أما إذا أنت بتلعب رياضة وحابب إنك تخسر بالوزن، لعبك للرياضة كافي يدخلك في حمية الكيتو أو في حالة الكيتونية، وصيامك المتقطع بغض النظر عن شو بتاكل فيه بيخليك تخسر وزن.
لكن مع الحرص انه انت اذا اكلت كميات كبيره من السكريات اللي كلنا بنعرف انه بغض النظر عن شو الحميه بتضر صحتك، بتمنعك من نزول الوزن وبتنسف كل شيء استفدته في اثناء صيامك المتقطع. وهون بنوصل بايش هي الطريقه اللي ممكن من خلالها ان نتدرج بخطوات الدخول في الصيام المتقطع بشكل عام. هي 5 خطوات تدريجيه حتى توصل للوجبه الواحده في اليوم. إذا أنت أصلا خارج من رمضان فأنت خلصت أول 4 خطوات ووصلت لعند الخطوة الرابعة أو الخامسة. يعني أول خطوة إذا أنت من الناس اللي بتحب تاكل كتير وبتستمع للآراء إنه كل 3 وجبات 3 سناكات للأسف، فأنت قدامك مشوار طويل. أول إشي بتقطع إن السناكات اللي هي هدفها إنك تخليك دائما زبون مستقر عند الأطباء، فبتروح ل3 وجبات فقط بدون سناكات بين الوجبات. يعني 8 الساعة 1 والساعة 8 المساء هي الأوقات اللي تاكل فيها. الشغلة الثانية انه بكل بساطة انت تنتقل لوجبتين في اليوم، وبانك تحذف أسوأ وجبة على وجه الارض. واي حدا صام رمضان بيقدر يعرف انه وجبة الفطور ما إلها أهمية، وهي الوجبة اللي انت مكسب انك تعودت برمضان ما تاخذها، فبتخليك على وجبة غدا ووجبة عشاء. وجبة الغدا لو خليتها على الساعة 1 أو الساعة 2 بتخلي وجبة العشاء على الساعة 7 أو 8 المساء حتى تنام الساعة 11 وانت فاضي معدتك من الأكل. النقطة اللي بعدها انك تنتقل من وجبتين اليوم لوجبة مع سناك، بحيث يكون عدد ساعات الصيام انتقلت انت ل 18 ساعة من الصيام و6 ساعات تاكل فيها وجباتك. يعني اذا اكلت انت وجبتك الساعة 8، الساعة فرضا الساعة 3 ممكن تاكل وجبة السناك، او تتغدى وجبتك الرئيسية الساعة 3 وتخلي السناك الساعة 8. تنتقل للنقطة اللي بعدها انك تصير تحصر اكلك بوجبة واحدة ولكن فترة زمنية طويلة، بانك تقسمها بين سلطة ولحوم وكمية بسيطة من النشويات إذا ما بدك تعمل حمية الكيتو، وتخلي أكلك بس خلال 4 ساعات. فأنت بتصير عملت نظام الصيام 20 ساعة مع إفطار 4 ساعات، 4 على 20. النقطة الخامسة واللي معظم اللي دخلوا في رمضان بسهولة ممكن ينطوا على الرابعة أو ينتقلوا على الخامسة، إنه أنا آكل وجبة واحدة في اليوم يكون تشمل كل مغذياتي من بروتينات ونشويات ودهون. يفضل أكيد تخلي النشويات لآخر الوجبة حتى ما تفتح شهيتك فتاكل أسوأ ما في الوجبة. فبكل بساطة بتصير تاكل ساعة واحدة، وكل النهار 23 ساعة بتلتزم بالصيام المائي. أما المحتار في قديش فترات الإفطار، فهي الفترة اللي ممكن أنت من خلالها تاخذ حاجاتك الأساسية من البروتينات، الدهون، الفيتامينات والمعادن. يعني إذا أنت كنت من النوع اللي ما بتقدر تاكل كمية أكل بسرعة بتمط الأكل، فأنت ممكن تاكل من 30 دقيقة كل فترة أكلك وإفطارك ل3 ساعات. الأصل إنه أنت تاخذ البروتينات والفيتامينات والمعادن بالإضافة للدهون اللازمة حتى تضلك عايش على قيد الحياة بصحة وسلامة، وحتى ما يصير عندك تكسر في الشعر وتقصف في الأظافر، أو تكسر في الأظافر وتقصف في الشعر وخسارة للكتلة العضلية. فالوقت مش مهم، الأصل فينا إنه نتحكم بوقت الأكل بما يفيد مصلحتنا وصحتنا وقدرتنا على الشفاء، مش بإنه نتفنن في تطويل فترات الصيام. المهم الأكل وليس الصيام في الصيام المتقطع. المشروبات أثناء الصيام المتقطع على بعضها خلاف، لكن نقدر نلخص إنه في أشياء مسموحة ومشروبات ممنوعة. المشروبات المسموحة أثناء الصيام المتقطع هي كل المشروبات الساخنة والباردة غير المحلى، يعني الشاي والقهوة، البابونج، الزهورات، القرفة، الزنجبيل، عصير الليمون. كل هذه المشروبات والشاي اللي ممكن تشربه أثناء عادة مع سكر، إذا شلت السكر منه بصير مسموح. إذا بدك تروح على الأشياء الممنوع شربها أثناء الصيام المتقطع، فأكيد ممنوع شرب الحليب، ممنوع شرب عصائر الفواكه، ممنوع شرب المسموحات في الصيام المتقطع إذا حطيت عليهم محلي سواء كان سكر أو ستيفيا أو زيلاتول، لأنه كله بيقصف عمر الصيام. الشغلة الثانية ممنوع إنك تشرب طحين حليب اللوز أو حليب جوز الهند إذا أنت بدك تكون حريص إنك ما تكسر الصيام، لأنه الهدف من الصيام إيقاف السعرات، وهدول حتى لو كانوا ما بيطلعوا من الكيتو فهم بوقفوا الصيام. أما لما بدنا نحكي عن الزيوت والدهون، فشرب الزيت أو أكل الزبدة أثناء الصيام المتقطع أكيد ممنوع، خصوصا للناس اللي بدهم يفقدوا أوزان، بدهم يخسروا وزن. اللي بده يثبت وزنه بتصير مسموحة وما عليها كلام. شرب الأعشاب والمكملات ما بتكسر ولا بتأثر على الصيام المتقطع، وحتى لو كان هذه الحبوب محطوط فيها مالتي ديكسترين
لانه انت كميتها قليله وانت ما بتدوق ولا بتستطعم حلاوه بعض المكملات اللي بيكونوا حاطين فيها المالتودكسترين لزياده الكتله وزياده الحجم بارخص طريقه ممكنه. اما الجزء الاهم لحلقتنا لليوم هو محظورات الافطار. ترى عمليه الافطار اهم من الصيام نفسه، لانه انت بامكانك بافطارك تنسى فوائد الصيام وتضيعه هباء منثورا. اول هذه الممنوعات هو الدمج بين النشويات، بين السكر والبروتين. الناس الشاطرين باعداد الستيك بيجي بيقول لك بحط لك عليها عسل بتعطي لون بسموه الكرملايزنج. هذا غير انه اساسا مسرطن، هو انت عمالك بتزيد السكر مع البروتين، الاثنيناتهم بيرفعوا الانسولين، ولما تدمجهم مع بعض بتضاعف من كمية الانسولين اللي بيتم افرازه في الجسم، فبتعرض حالك لخطر هبوط السكر الارتدادي وانك تدوخ بعد الوجبة. عشان هيك انت لازم دائما تكون حريص انه بروتينك ولحومك تكون مع دهونك، ونشويات الاكل تبعد. وحنحكي في اخر الحلقة عن الوقت المناسب لادخال نشويات اللي ما بيعملوا كيتو بالوجبات اثناء الافطار بعد الصيام. الشغلة الثانية لازم تكون حريص عليها انك ما تدمج السكريات والنشويات مع الدهون المهدرجة والمصنعة. الدهون المهدرجة والمصنعة زي زيت الذرة، زيت دوار الشمس، زيت الكانولا، هاي الزيوت المارجرين، الزبدة النباتية المهدرجة، زيت الصويا، كلها بتعمل التهابات وانفلاميشن جوا الجسم، وبالتالي بتزيد مقاومة الانسولين. فإذا كانت وجبتك رح ترفع لك السكر من 100 ل 200، مع هاي الزيوت بترتفع ل 250، لأنه هاي الزيوت بتزيد من مقاومة الانسولين. النقطة اللي بعدها انك تكون حريص انك انت تاكل بروتين دائما في وجباتك، ودائما يكون فيها زيوت. اسوأ اشي ممكن تعمله هي وجبة منزوعة الدسم، وجبة يكون فيها السكر فقط، يعني تاكل حلويات، رغم انه ما في اكل على الاطلاق في وجه الارض الا بكون فيه زيوت. لاحظ كل الاكل السكري اللي انت بتشتهيه عادة بنحط فيه زيت، حتى الرز لما انت بتطبخه بتحط فيه زيت. فاسوأ اشي انك تركز انك تاكل نشويات، لانه وقتها انت ما رح توصل للشبع، بتحفز الانسولين لاعلى درجاته، بتصعب عليك الصيام في اليوم الثاني انك حتكون جوعان، وبالتالي بيبطأ سرعة الحرق حتى لو كان عندك الإرادة انك تكمل فترات الصيام. الطعام السيء الأخير لحلقتنا لليوم انك تدمج بين الفواكه وبين الزيوت المهدرجة. الدمج بين سكر الفواكه والزيوت المهدرجة هو أسوأ شيء ممكن تعمله في يومك، لأنه بكل بساطة سكر الفواكه الموجود في الفواكه أو بسكر المائدة اللي هو سكر الفركتوز ممتاز لخلق مقاومة الأنسولين، ممتاز لأنه يدمر الكبد بالذات لما بتاكله بكميات كبيرة. وإذا دمجته مع الزيوت المهدرجة والمليانة بالأوميجا 6 اللي بتعمل التهابات في كبدك وبتزيد من مقاومة الأنسولين، فأنت فعليا عم توصف الوصفة السحرية بأنك تحصل على مرض الكبد الدهني ومرض السكري بنفس الوقت. من أحد الأمثلة على هاي الوجبات اللي ممكن يكون فيها سكر الفواكه مع الزيوت، الجيمات عبارة عن سكر الفواكه اللي هو القطر بالإضافة للزيت المهدرج. القطايف المقلية هذه عبارة عن سكر الفواكه بالإضافة للقلي في الزيت اللي غالبا ودائما بيكون مهدرج. هذه الوجبات بتدمر فوائد الصيام. ما تصوم، أحسن من أنك تنهيها على هذا النوع من الأكل. وبآخر حلقتنا لليوم، إيش هو أفضل وقت لو بدي أخذ أنا نشويات في الصيام المتقطع؟ متى لازم تكون وجبتي؟ أفضل وقت إذا تدخل نشويات هو إنه يكون وجبة الإفطار اللي حتفطرها مساء، تكون آخر وجبة في اليوم، يعني وجبتك الوحيدة أو الوجبة اللي حتدخل فيها نشويات هي وجبة العشاء. أسوأ إشي ممكن تسويه هو إنك تاخذ وجبة الفطور هي تكون اللي فيها نشويات، أو وجبة الغداء، لأنه بعديها حتضلك جوعان طول اليوم وتشتهي تاكل، وبالتالي بيزيد وزنك وبتتنفخ كمان. خلي النشويات في آخر الوجبة وتكون الوجبة في آخر اليوم، هذا أفضل وقت ممكن تحط فيه النشويات. بنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات كم وجبة انت بتاخذ حاليا الفترة هاي، هل بتاخذ وجبة، وجبتين، ولا 3 باليوم؟ وقول لي متى آخر مرة حدا نصحك بانك تاخذ 3 وجبات و3 سناكات. كله اكتب لي اياه بالتعليقات، خلينا نجاوب على اسئلتكم ونتناقش فيها مع بعض. وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على جرس الجرس حتى تيجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. عملنا أكيد لايك وانضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت، وأكيد تقدروا تتابعوني على الإنستغرام والسناب شات والتيك توك، وكل ما في الحلقة من مصادر ومعلومات
ملخصة وفي المقالة الموجودة ومثبتة في صندوق الوصف وفي التعليقات. أكيد إذا بدك تعرف كيف أنت بتستفيد من الثوم خلال فترات الإفطار أو الصيام، في صيامك المتقطع بتقدر تحضر الحلقة اللي هون ل9 فوائد ساحرة وجبارة للثوم. بشوفكم في الحلقات القادمة وبأمان الله، مع السلامة، باي.